ايوا الخوت، ملي كملوا لنا الفدان ودرنا لهم واحد قصعه ديال الطعام، تبارك الله الخيرات ديال مولانا، ولكن يستاهلوا كل خير. قال لك اللي كلاوها الرجال مخلوفه عند الله. ها الخيرات تبارك الله، ها الخيرات. هذه الضريبة الاخيرة في هذا الفدان القطار د البلاد، هذه الضربة التالية كما كتشوفوا. بقى واحد العريف، ها هما الرجال تبارك الله، تبارك الله عليهم، جابوها مع الوقت قد قد او قبل الوقت شي شوية. خليكم معنا باش تشوفوا شنو غادي يديروا ملي غيساليو الفدان. اخر الغمرات، ما بقى والو، جات الحمد لله الرجال. صلوا عليه والله، صلوا عليك رسول الله، والله صلوا عليك رسول الله. يا نبي مولاي ادريس عاود والله صلى عليك رسول الله، والله صلى عليك رسول الله. يا نبي ادريس والعز الرجال، والعز الرجال. ايوا الخوت، بقاو واحد شوية ديال الزراع درنا معاهم، قلنا لهم الا كملتوها الغدا علينا قصعه ديال الطعام ان شاء الله وجيطرو المناضه. ايوا وداروا النفس وكملوها. ايوا قلنا لهم والله سيدي لو لينا في كلامنا، والله سيدي الا كنا غاديرين الطعام بالله.